مرحبا بكم أعزائي. فيديو اليوم سوف يكون عن شرح غرزة الأمواج. نبدأ أولا برموز الغرز في البترون. الغرزة رقم 1 وهي غرزة الطرف نرمز لها بالدائرة السوداء. الغرزة رقم 2 وهي غرزة الأمام نرمز لها خط عمودي. الغرزة رقم 3 وهي غرزة الخلف نرمز لها خط أفقي. لدينا في السطر الخامس الغرزة رقم 2 وهي غرزة الآجور نرمز لها بالدائرة الفارغة. مجموع الغرز من الرقم 7 إلى الرقم 12 وهي غرز أمام تكون بلفتين سوف نشرح عنها ضمن الفيديو. أما في السطر السابع الغرزة رقم 6 وهي جمع 6 غرز في غرزتين، أيضا سوف نشرح عنها ضمن الفيديو. طبعا كالعادة سوف أستخدم هذا النوع من الخيوط الفتلة المتوسطة بالإضافة إلى استخدام الإبر رقم 3.5. نبدأ الآن بحياكة 50 غرزة تقريبا. طبعا النمط مؤلف من 48 غرزة زائد غرزتين على الأطراف. نبدأ الآن بتقسيم السطر الأول. السطر الأول يكون كالتالي: غرزة الطرف ومن ثم غرزة أمام غرزة خلف وهكذا لنهاية السطر. طبعا نقوم بحياكة السطر الأول والثاني على نفس النمط. السطر رقم 3 يحاك غرز خلف. السطر رقم 4 يحاك غرز أمام. نبدأ الآن بتقسيم السطر رقم 5. أولا غرزة الطرف، غرزة أمام آجورة، غرزة أمام ثانية آجورة، غرزة أمام ثالثة. لدينا هنا 3 غرز أمام زائد آجورتين، يصبح العدد 5 غرز. الآن 6 غرز أمام بلفتين: 1 2 3 4 5 6. هذا هو شكل الانحناء. طبعا بين الانحناء والآخر يوجد 9 غرز، 5 غرز أمام بينها 4 آجورات. نكمل نهاية النمط الأول: غرزة أمام آجورة، غرزة أمام آجورة. هذا هو النمط الأول. من الطرف الأول يوجد 5 غرز، من الطرف الثاني يوجد 4 غرز. الآن نكرر النمط بداية من غرزة أمام آجورة، غرزة أمام ثانية آجورة، غرزة أمام ثالثة، ومن ثم تكرار الانحناء الثاني وهو 6 غرز بلفتين. ننتقل الآن إلى السطر السادس وهو سطر الخلف. نبدأ بغرزة الطرف. لدينا 5 غرز خلف. الآن 6 غرز محاكاة بلفتين. طبعا هذه الغرز ننقلها إلى الإبرة الثانية من دون حياكة. نكمل الآن حياكة 9 غرز خلف بين الانحناءين.
الآن نكرر نقل 6 غرز إلى الإبرة الثانية. السطر رقم 7 وهو سطر أمام. نبدأ بغرزة الطرف 5 غرز أمام. الآن نجمع ال6 غرز الطويلة في غرزتين بهذا الشكل. نكمل بعدها 9 غرز أمام بين الانحناء الأول والانحناء الثاني. نكرر الآن الانحناء الثاني جمع 6 غرز في غرزتين. السطر رقم 8 سطر غرز خلف. السطر رقم 9 سطر غرز أمام. السطر رقم 10 سطر خلف. السطر رقم 11 سطر غرز خلف. السطر رقم 12 سطر غرز أمام. السطر 13 وهو بداية نمط جديد. نكرر السطر رقم 5. نبدأ بغرزة أمام أولى آجورة، غرزة أمام ثانية آجورة، غرزة أمام ثالثة. الآن حياكة 6 غرز بلفتين. نكمل الآن هنا أيضا 5 غرز زائد 4 آجورات لنحصل على 9 غرز بين الانحنائين. هنا أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية الغرزة. تابعوا نموذج هذه القطعة المحاكاة في قناتي تانيا باربي ستايل. رابط القناة تجدونه أسفل الفيديو. أشكركم على حسن المتابعة ودمتم بخير.